مساءكم جميل. الجو برد قوي ونزلات البرد بتكون كتير، التهاب الحلق، السعال، ارتفاع في درجة الحرارة. النهاردة هقول لكم على أقوى وأسرع وصفة طبيعية 100%، والدور ده بيختفي من أول استخدام. لو الدور بيكون قوي جدا فانتي بتستمري على الوصفة دي فقط لمدة 3 أيام. دايما لما بتجيلنا أي دور برد الدكتور بيركز على حاجتين، على فيتامين سي وكمان مضادات حيوية. فهناخد برتقالة، هنغسلها كويس جدا وهنشيل الجزء اللي موجود فوق زي ما انتم شايفين قدامكم كده في الصورة. هنعمل ايه؟ هنجيب معلقة وهنعمل زي حفرة كده في البرتقالة، وهناخد 3 فصوص من الثوم. كلنا عارفين ان الثوم اقوى مضاد حيوي طبيعي موجود على وجه الارض، مضاد للبكتيريا، مضاد للفيروسات، وبيعزز جهاز المناعة بفعالية عالية. هناخد 3 فصوص من الثوم او 4، هنقطعهم زي ما احنا شايفين كده ترانشات، وهنبدأ نحطهم جوه البرتقالة. هنضيف عليهم ايه؟ هنضيف عليهم معلقة او 2 من السكر. والناس اللي هتقولي يا ملك دايما بتقولي ان السكر غلط وبلاش تناول السكر، الوصفة دي وصفة قديمة قوي قوي، كانوا بيستخدموها الفراعنة، بيستخدموها الجدات كتير جدا، وكانوا بيستخدموا السكر. هو كل اللي احنا هنعمله ان احنا بس هنتناول معلقة من السائل اللي هيكون موجود. يعني بنسيب البرتقالة مع السكر مع الثوم اللي متقطع مساء لتاني يوم صباحا. الجزء اللي احنا شلناه من البرتقالة ده بنرجع نغطيه بيه تاني وبنسيبها كده لتاني يوم. تاني يوم بيكون عندنا سائل بقى كتير جدا، هو ده اللي احنا هناخد معلقة صغننة وهناخد من السائل ده، وهتاخدي المعلقة دي زي معلقة الدواء، هناخدها أول يوم 3 مرات في اليوم. الوصفة دي على فكرة بتكون آمنة جدا، لو حد صغنن أو كبير أو أطفال مش فيها أي ضرر نهائي. من أول يوم هتحسوا فعلا بتحسن كبير قوي. لو الدور بيكون صعب شوية أو بيكون تقيل فممكن أقصى حاجة بناخدها الوصفة دي لمدة 3 أيام، وفعلا من أقوى الوصفات المجربة على الإطلاق. حبايبي لو أي حد عنده وصفة طبيعية مجربة 100% اكتبوا لنا في التعليقات. ورجاء لو عجبكم الفيديو نعمل لايك للفيديو وشير علشان نفيد غيرنا. أشوفكم إن شاء الله في فيديوهات كتير ووصفات أكتر. شكرا ليكم، في رعاية الله.